جوز الهند التايلندي، شوفوا شلون شكله. طبعا تجي وياه قصبه، شوفوا عصير، جايب لك عصير مال جوز الهند، بس هو جوز الهند شكله يختلف. هسه راح نفتحه يا عيال. جاي من تايلاند، سعره اكيد غالي. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا لازم نفتح الچيس، هالقصبه مالته نشلعها. شوفوا شباب، شايفين لكم جوز الهند؟ بس باوع، عادة يجي بيه شعر وما ادري شنو، بس باعوا هذا شلون جاي مغلف، اعتقد مقصقص وهيك يجي شكله. شوف شباب، شوف شكله، wow. باع، حاطين لك هنا، شوفوا، اعتقد حاطين لك هنا القصبة تشرب منه. تخيل هاي القصبة تقعد هنا وتنزرف، بس تخيل. بسم الله. What؟ قعدت، دخلت شباب. يبا يا عيال، والله خلينا نذوق. داخله شباب حليب جوز الهند المفروض. بسم الله. Oh my God، شنو هذا؟ Wow، بهذا الحر هسه هذا تحطه.